5 حيوانات أمرنا النبي بقتلها. إذا كنت تحب رسول الله لا تنسى الإعجاب في الفيديو والاشتراك في القناة واستغفر الله في التعليقات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 5 من الحيوانات يجب علينا قتلها: العقرب من الحشرات السامة وأمر النبي بقتلها. الفأرة تسمى الفويسقة لأنها مؤذية وتنقل الأمراض. الغراب الأبقع هو الغراب الذي فيه لون أبيض مع الأسود. الحدأة طائر جارح معروف يقتل لأنه مؤذٍ. الكلب العقور هو الكلب الذي يهاجم الناس ويؤذيهم. أما الوزغ أبو بريص فقد ورد أن قتله فيه أجر، ومن قتله بضربة واحدة فله 100 حسنة.